السلام عليكم أعزائي المشاهدين في هذا الفيديو جديد للأزمة الاقتصادية سنة 1929. خلال الفيديو سوف نتطرق إلى عدة نقاط. أول نقطة هو مظاهر الأزمة الاقتصادية. مظاهر الأزمة الاقتصادية، عندما تأتي كلمة مظاهر الأزمة الاقتصادية كذلك يمكن تجي في الامتحان تجليات الأزمة الاقتصادية، يمكن تجي كذلك خصائص الأزمة الاقتصادية أو مميزات الأزمة الاقتصادية. إذن أي عنصر فهو كنقصد به المظاهر، يعني فين كتشوف على أنه كاين أزمة اقتصادية. مظاهر الأزمة يعني فين كتبان لك على أنه كاين أزمة اقتصادية. بطبيعة الحال غنشتغلوا بخرائط ذهنية. إذن كاين أول نقطة هو انهيار أسعار المنتوجات الفلاحية والصناعية بفعل تضخم الإنتاج وتكدسه بالمخازن، ثم انخفاض قيمة السهم، ثم إغلاق المقاولات الصناعية، ثم مصادرة الأبناك للأراضي الفلاحية، ثم تزايد عدد العاطلين، وكذلك البؤس الاجتماعي في صفوف الفلاحين والعمال. بطبيعة الحال مظاهر تصبح كذلك كل عنصر كيؤدي إلى عنصر آخر. مثلا انهيار أسعار المنتوجات الفلاحية والصناعية بفعل تضخم الإنتاج غيؤدي إلى انخفاض أسعار سيؤدي كذلك إلى انخفاض قيمة السهم الحقيقية، ثم كذلك إغلاق المقاولات الصناعية وطرد العمال، مما سيؤدي إلى تزايد عدد العاطلين، وبالتالي عدم استطاعة المقاولات الصناعية وكذلك أصحاب الأراضي الفلاحية من سداد القروض للأبناك، وبالتالي يؤدي إلى مصادرة الأبناك للأراضي الفلاحية وبعض المقاولات الصناعية. هذا تزايد عدد العاطلين وكذلك مصادرة أبناك للمقاولات الصناعية بفعل الإفلاس ديالها سيؤدي إلى بؤس اجتماعي في صفوف الفلاحين والعمال. إذا هذا فيما يتعلق بمظاهر الأزمة الاقتصادية. غنجيو النقطة الثانية اللي هي أسباب الأزمة الاقتصادية. أسباب الأزمة الاقتصادية مخلفات الحرب العالمية الأولى، انهيار الاقتصاد، أوروبا بفعل الحرب أو بعد الحرب العالمية الأولى، أو ما سوف يتسبب فيه من تدمير البنية الإنتاجية للأراضي الأوروبية، الأراضي الفلاحية وكذلك المنشآت الصناعية. إذن مخلفات الحرب العالمية الأولى انهيار اقتصاد أوروبا بعد الحرب، ثم الثورة الصناعية ونظام العمل المتسلسل أي الطيلورية نسبة إلى طيلور. إذن هذا العمل المتسلسل يعني بمعنى أنه كل شخص غيولي كيصوب لنا جزء من منتج معين. مثلا كنا نصوب مثلا سروال أو نصوب مثلا قميص معين اللي هو قميجة مثلا. إذن كل واحد كيصوب لنا واحد الجزء من ذلك المنتج، وبالتالي كيعطي واحد انتاج كبير في مده زمنيه قصيره. اذا نظام العمل المتسلسل الطيلوريه، انتشار المضاربه بالبورصه، كذلك طرح او لجوء الامريكيين الى اقتراض من الابناك بسبب ارتفاع الاستهلاك، ثم طرح ملايين من الاسهم دفعه واحده ببورصه وول ستريت ادى الى انهيار قيمه السهم. اذا هذا الامر سوف ينعكس على عجز المضاربين ورجال الصناعة عن تسديد ديونهم للبنوك، فانتقلت الأزمة إلى باقي القطاعات الاقتصادية بفعل أنه عدم السداد وعدم القدرة على سداد باقي المستحقات للقروض التي تم أخذها من الأبناك من طرف المقاولات الصناعية أو من طرف الناس اللي كان كيشتغلوا بالأراضي الفلاحية. إذا هذا الأمر سيؤدي إلى انتقال الأزمة إلى الأبناك وإلى قطاع الفلاحة وإلى قطاع التجارة. هذا الأمر كله يفضي إلى نتيجة معينة، وهي انطلاق الأزمة الاقتصادية يوم 24 أكتوبر 1929، أي يوم الخميس الأسود 24 أكتوبر 1929 من بورصة وول ستريت بعد مرحلة الرخاء الاقتصادي الذي عرفته الولايات المتحدة الأمريكية ومحاولة المضاربين التخلص من الأسهم، فانهارت أسعار الأسهم بسبب قلة الطلب وكثرة العرض واختلال التوازن ما بين قيمة السهم في البورصة وقيمتها الحقيقية. هذا فيما يتعلق بمظاهر الأزمة الاقتصادية وكذلك أسباب الأزمة الاقتصادية. إذن كذلك الولايات المتحدة الأمريكية باش تخرج لنا من هذا الأمر غتعمل على نهج الخطة الجديدة. الخطة الجديدة غتشمل لها عدة مجالات. المجال الاجتماعي، القيام بفتح أوراش كبرى للتقليل من البطالة، خلق قانون فاغنر، ثم كذلك الحق النقابي، تحسين أجور وحق العمل، كلها على وسائل تم استعمالها على مستوى المجال الاجتماعي. بالنسبة للخطة الجديدة على المستوى الاقتصادي والمالي، قانون الإنقاذ البنكي، تنظيم المؤسسات المالية اللي هي الأبناك ومراقبتها، ثم تخفيض قيمة الدولار. بالنسبة للقطاع الصناعي غتشمل الخطة الجديدة القطاع الصناعي في غيعتمد قانون الإصلاح الصناعي للتخفيف من المنافسة، وضع حد أدنى للأسعار، قانون الضمان الاجتماعي. أما بالنسبة للعوامل انتشار الأزمة الاقتصادية، إذن سوف تتجلى في سحب رؤوس الأموال الأمريكية بأوروبا،
تخلي عن قاعدة الذهب في الصرف، ثم توقيف الإعانات الأمريكية لبعض دول أوروبا خاصة بعد الحرب العالمية، نهج بعض الدول للسياسة الحمائية، ثم تراجع المبادلات. هذا فيما يتعلق بعوامل انتشار الأزمة. نجيو نتائج الأزمة الاقتصادية. إذا انخفاض نسبة الاستثمارات، انخفاض أسعار، تراجع الإنتاج الصناعي والتجارة الخارجية، ثم تزايد عدد العاطلين بالبلدان الرأسمالية. هذا فيما يتعلق بنتائج الأزمة. إذا شفنا على أن الولايات المتحدة الأمريكية باش تخرج من الأزمة الاقتصادية نهجت لنا خطة جديدة، والخطة الجديدة شملت لنا ثلاثة ديال المجالات أو ثلاثة القطاعات أو الميادين: المجال الصناعي، المجال الاقتصادي والمالي، ثم المجال الصناعي. ثم هذا الأمر غيتجلى لنا كذلك في أن الخطة الجديدة لنهجة الولايات المتحدة الأمريكية غتؤدي إلى انتشار الأزمة وانتقالها من الولايات المتحدة الأمريكية إلى أوروبا، بفعل سحب الولايات المتحدة الأمريكية للأموال المستثمرة بأوروبا خاصة بعد الحرب. وهذا الأمر كذلك غيزيد يتفاقم بشكل كبير بعد توقف إعانات أمريكية للدول الأوروبية بعد الحرب، ونهج الدول الأوروبية وبعض الدول للسياسة الحمائية خاصة في المنتوجات اللي كتعرف فيها فائض، وتراجع المبادلات التجارية للولايات المتحدة الأمريكية من مجموعة من الدول الرأسمالية. هذا الأمر غيؤدي إلى عدة نتائج بطبيعة الحال: الأزمة الاقتصادية اللي هي انخفاض الاستثمارات الأجنبية، انخفاض الأسعار، تراجع الإنتاج الصناعي والتجارة الخارجية، ثم تزايد عدد العاطلين بالبلدان الرأسمالية. وبالتالي غتنتشر الأزمة الاقتصادية في مختلف دول العالم وتصبح عالمية بفعل انتقالها إلى أوروبا وإلى المستعمرات الأوروبية. إذا أعجبكم الفيديو أعزائي المشاهدين لا تبخلوا علينا بالضغط على زر اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.